السلام عليكم لي زامي كنظن اليوم انني كثرت عليكم بزاف لي فيديو، ولكن ما عندنا ما نديرو. قرب الموحد ووصلوني بزاف ديال لي برودكسيون اكريت، فكنحاول او ماكسيموم انني نصحح يعني لي برودكسيون اكريت كاملين. مالغري كاينين بعض لي برودكسيون اللي كنقول لكم اودي اللي درنا شي سوجي اللي خدمناه ما تعاودوش تصيفطوه ليا، ولكن سي با غاف، دونك راه ماشي مشكل. كنحاول نعاود نقرا معكم لي برودكسيون اكريت ونصححهم مباشرة على موقع قناة البيضاوي للمعرفة والعلم. ما تنساوش تهبطوا لا ديسكريبسيون ولا الوصف ديال هاد لا فيديو، غادي تلقاو فيه واحد لو لين اللي هو ممتاز جدا، اللي مجموعين فيه كاع لي برودكسيون اكريت اللي درنا لحد الان، اللي هما من اقتراح ديالنا ولا اللي من اقتراح الزملاء ديالكم اللي كيصيفطوهم عبر الواتساب بحال هاد لا فيديو هادي. دونك اللي كنصحوهم وكنقول لكم الاخطاء ديالكم اللي كترتكبوا. دونك غادي نشوفوا لا برودكسيون ديال اليوم. دونك هذه سي اون برودكسيون اللي كتهضر على لا فيولونس كما قلنا. فوالا دونك لا فيولونس راه ديجا اون في واحد لا برودكسيون على لا فيولونس، ولكن سي با غراف. غادي نعطيو ان بوتي كومونتير على هاد لا برودكسيون للصديق ديالكم والطريقه ديال الكتابه ديالو. دونك اول حاجه كما كنديرو دائما غادي نشوفوا لا فورم. دونك غادي تحاولوا ديروا بوز لا فيديو، اللي تفرجوا في الفيديو القدام كاملين غادي يدير بوز لا فيديو ويحاول يشوف لا فورم. يعني قبل ما نعطيكم قبل ما نعطيكم سميتو يعني الملاحظات ديالي على لا فورم، نتوما غادي تحاولوا تعطيو ملاحظات على لا فورم. ابخي نهضروا في يعني ابخي تلقوا لا فيديو كملوا مع لي كومونتير ديالي. دونك بالنسبه لي انا لا فورم هنايا كتبان ليا كتبان لي واحد الحاجه ان ما معزولاش، ما بايناش لانتروداكسيون فينا هي، ما بايناش مزيان. لا كونكلوزيون راه كاينه عنده في واحد لاباج اخرى، حتى نصحيو هادشي وندوزو لاباج الثانيه اللي فيها لا كونكلوزيون. بون في البلان ديال لا فورم تيبان ليا لي باراغراف هنايا ما بون بلان سور لو بلان دو لا فورم، يعني لا فورم ما محطوطاش مزيان شكلا، ما مقبولاش بزاف. داكوغ دونك حاول تشوف لي فيديو اللي قبل من هادو، سورتو لي فيديو اللي كنقول يعني اللي كنمدحهم شويه ولا كنقول راهم مزيانين، هما لي فيديو اللي كيكونوا محترمين القواعد. راه ماشي اللي كيكون كاتب مزيان هو اللي تنقول عليه كومونتير زوين، راه اللي كيكون محترم القواعد اللي كنعطيو ديال لا برودكسيون اكريت هو اللي كندير في حقه ان كومونتير يعني يكون زوين. دونك كما قلنا لا فورم هنايا ناقصه شويه، دونك اون فواغ نشوفوا على حساب نشوفوا لو فون عاوتاني شنو داير الصديق ديالكم. Personne ne peut démentir que lors de ces derniers temps, divers phénomènes se sont répandus au milieu de notre société. Parmi ces phénomènes, on trouve le recours à la violence pour régler les problèmes. Nonobstant, à l'égard de ce fléau, les attitudes divergentes, est une attitude divergente, ES. Chaque clan, dans le but d'étayer sa thèse, invoque des raisons efficaces, perficaces. Bon, معليناش. هنايا خصك فساليتي هاد الجمله ديالك دير بوان وتنقص واحد السطر باش يبان لينا انك ساليتي من لانتروداكسيون وغتبدا في لو ديفلوبمون. En ce qui me concerne, je fais partie des détracteurs. Ma conviction se base sur les arguments suivants. Deux points, ما تهبطش السطر، كمل في نفس السطر، علاش هبطتي السطر. Les arguments suivants. En premier lieu, la violence n'a jamais été un moyen efficace pour résoudre les problèmes. L'exemple le plus éloquent est celui fourni par Créon, protagoniste de la tragédie moderne Antigone, qui a utilisé la violence contre Antigone pour la perdre, mais en vain. Pour la persuader, mais en vain. D'accord, très bien. Donc l'argument الاول مزيان نجبد من Antigone, donc c'est très très bien. ما نرجعش للسطر نكمل عاوتاني. En deuxième lieu, la violence est un signe de
faiblesse et de peur. Effectivement, il n'engendre que la violence, le mépris et la haine. Cela se voit dans notre société quand quelqu'un s'est disputé avec un autre. En recourant à la violence, le vainqueur le vaincu se venge du vainqueur, ce qui produit une autre dispute. Très bien, t'as l'argument الثاني مزيان. En dernier lieu, le dialogue reste le seul moyen pour résoudre n'importe quel problème. Comme exemple, on prend Sidi Abdeslam dans le roman autobiographique La boîte à merveilles de son auteur Ahmed Sfraoui. S'il n'avait pas usé la violence contre le courtier des bijoux et tient une table ronde avec son adversaire, il va faciliter l'achat de bijoux. Il va faciliter l'achat des bijoux. Donc très très bien. Donc tu as les exemples زوينين نستعملهم. Donc les exemples جبدهم من les romans من Antigone ou من La boîte à merveilles. Donc très très bien. مزيان. En guise de conclusion, il va sans dire que le recours à la violence s'avère un sujet qui persistera à susciter l'intérêt au même titre que l'utilisation de la violence pour éduquer les enfants. D'accord, مزيان. Pour moi, la production ديال هاد الشاب elle est très très bien faite, ما فيهاش des erreurs يعني قلال بزاف. La ponctuation مستعملها مزيان. نقولوا لي logique كاينين. À moins il a raté la forme. Donc la forme il l'a raté. Donc la forme ما جابهاش هي هذيك. دونك لا فورم تكون عاود سمع لا فيديو مزيان وسمع لي كونساي اللي عطيتك. دونك سي كو كيما قلنا ما بين لانتروداكسيون والعرض غادي تنقز واحد السطر باش يجي العرض باين. ماشي كل ارغيومون ديرو في باراغراف بوحدو، لا ما خص يكون عندي بزاف ديال لي باراغراف. نتا كتبتي بلون سامبل خص تبان لينا في الديفلوبمون فقره وحده. دونك هذاك اون بروميير غادي تطلعها السطر تجي مباشره من مورا اون سويفون، اون دوزيام تطلعها تجي مباشره مورا اون 20، و اون ديرنيير تطلع حتى هي تجي مباشره من بعد هذاك لو بوين اللي ديال دوطخ اون اوتر ديسبوت. دونك سينون الا احترمتي غير هاد اللعيبات هادو اللي قلت لك ديال لا فورم، لا برودكسيون elle est très très bien faite. si je la note ولا si je peux la noter donc غادي نعطي عليها واحد 8.5 على 10. دونك حيت لا برودكسيون مزيانه بزاف صراحه عجبتني. فيها حتى لي زارغيومون لي سيبور دارغيومون ولا باش تشرح لي زارغيومون استعملهم من لا بواط ا ميرفاي ومن اونتيغون. دونك سي تري تري بارفي. والله يوفقك ولدي نتايا وكاع جميع الشباب اللي غادي يستافدوا من هاد لا فيديو غادي يبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم. ما تنساوش طبعا دونك عجبتكم لا فيديو غادي ديروا جيم دي كومونتير، ولا الا بغيتو تسولوا اولا يعني ربما كان شي ايرور اللي ما بان لياش تقدروا تصححوه نتوما هنايا دونك في لي كومونتير باش الصديق ديالكم يستافد منه. وما تنساوش تهبطوا لا ديسكريبسيون غتلقاو الرابط ولا لو ليان اللي غادي يديكم للموقع اللي مجموعين فيه كاع لي برودكسيون كريت اللي درنا لحد الان. وبالتوفيق للجميع.